الرئيس محمد شياع السوداني لابس قمصلة بسعر 43 ألف اللي هي ب 28 دولار، وهسه العراقيين جاي يدورون على هاي القمصلة اللي لابسها الرئيس محمد شياع السوداني. شو تريدون من الرجال؟ بس اريد افتهم. يعني يلبس ساعة رحتوا دورتوا على الساعة، يلبس قمصلة رحتوا دورتوا على القمصلة، يلبس نظارة رحتوا دورتوا على النظارة. ادري ايش فيكم ويا الرجال عمي، على كيفكم وياه. خلي الرجال يتونس، يلبس، يطلع، يطوب، ويمشي براحته. ايش عليكم انتم؟ يعني الرجال جاي لابس له قمصلة ب 43 ألف، انتم رحتوا تدورون بالبرامج التواصل الاجتماعي وبالجوجل وغيرها على مود هاي القمصلة. شو تسوون بيها؟ يعني الرجال يريد يطلع يعني شيء يختلف عن بقية العالم، من حقه وبراحته. بس هي احلى شيء يدورون على شيء وما يلقوا، ما يلقوا والله العظيم ما يلقوا. يعني دورت على هالقمصلة انا ما لقيت. كل الحب والاحترام للرئيس محمد شياع السوداني، وكل الحب والاحترام لشعبنا وحبيبنا الغالي والطيب العراقيين. الاصول هنا تلقوها. يعني عراق يحب الفرحة، الونسه، يضحك، يشاقه، يدور على شيء ما موجود اصلا بالعراق. كل الحب والاحترام لكم. لا تنسون حبايب قلبي حطوا لنا ال like والمتابعة وحركه ال explore، واي شيء ينزل جديد تلقونه بحسابي. تحياتي لكم يا حلوين.